السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم، مرحبا البنات. اليوم جيت معكم السوق حي النهضة، سعد اللي خاوي. جينا نشوفوا الحواله هنا في سوق حي النهضة. ساعة كما تشوفوا هاد البلايصة مولفة تكون كلها عامرة، دابا خاوية. ندخل نصور معكم شوية لداخل ونشوفوا الأثمنة. والو البنات، السوق خاوي. نقرب البنات نديروها هي دعاء السوق. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هي اول حاجة ديروها. شحال تقول هادشي؟ ها هذاك هذا شوف اخويا، هذا مشى. هذا خويا شحال قلتي؟ 48. ها؟ هذيك الكحله سلام، شوف هذيك الكحله كلهم تباعوا، على هادو كلهم تباعوا. لا غير هذيك، لا القنب باين راه معلم اللي فيه القنب. واحد كيقول لك والله هذا تباع 47. هذا قال لي داير لهم 47 48. انا واش كيقولوا على هادو كلهم كحول. 40 فرنك زاد في الحال ولا الدراهم. صور هذا 50. الغلا هما معيزات. ماشي ديال باقي ما جاو الاخرين. حتى هادو ضعاف خاويين، الناس اللي مألفين. شوف هذيك تبارك الله كبير وين اللي خاوي، شتيه كيعالي وين اللي خاوي. وش هذاك اللي مجبد من هنا؟ لا ما عارف شو باغي يبيعوا ب 50 60. الراه هذا كل ما ديال. هذا 35. هذا هذا شو هذا؟ شحال بعتي هذا؟ بيوع يمكن. لا مازال ما بيعش. شحال؟ كاين تباع ب 60، تباع مليح. هذا هذا 54. 54 سنة. 54. بغيتي تصوروا؟ شدوا دريو. واخا. هذا الاول هذا. هذا ايه جبدو يطلع صار. شحال؟ 57. 54. 54. مليح مليح. هذا 54. الله يسخر. انا الشريف باش يعطوني الشمندر والسكاين. انا عارف مزيان. منين جايين هادو؟ ديال اين هادو؟ منين؟ بوميا بوميا. منين؟ بوميا غير ميدان. جيت ميدلت. الله يرحم والديك. شوف تبارك الله المعيزه نتوما يا السوالف مدليه. شوف الشعور، شوف الشعور. عمري صغر هذيك هذا هذول. 24. ها انتم تبارك الله معيزات وكلهم كحلينه. معيزات. بابا كل 27 هذا. تشوف الحاجة تشوف. هذا هذا تبارك الله. هذا هو المعز. هذاك شحال اخويا؟ هذا السوق اللي عنده ديك شحال هذاك؟ هذا شحال؟ شحال؟ نقولوا 40. شحال؟ تبارك كيبان لي ريه 40 تبارك الله. كل واحد وثمن الحاجه. انا ما نفهم اش. ولا غيدخل. زيد خرج. تبارك الله هاد الكبار. خليني يا ربي. هذا خويا شحال هذا؟ هذاك تنطلب فيه 34 33. 34. ايه دورتو غزاله نصايب له الهضره. 34. ما نفهمش الحق. فين اخويا هادو؟ الريش الريش. الريش فين جات الريش؟ جيت الرشيديه. جات الرشيديه. ولا ضعيفة الغنم هاد العام. قلب الحول قلب الحول وزن الحول قلب هذا قلب هذا شوف قلب هذا شوف اللي بغيتي. سيري قلم نهار يدي. حاول يحلل مع راسك. لا كيف عليك؟ ها هو. شد معيزة سلا. ها انتما مول في هذا السوق هذا تيكون هكا كله عامر. لا اله الا الله. دابا يا كذبش عليكم، منظر تيخلع، ما كايناش لا سلعه لا رواج لا هذاك l'ambiance ديال العيد. هانتوما تشوفوا السوق قداش هو كبير. يلا داخله شويه د الغنم في هاد الجهه، هاد الجهه كلها خاويه. الله يحضر السلامه وصافي. ايوا رزقنا يجيبو سيدي ربي. انا لقيت خويا هنا صدفه، ها هو ووليداتو. شحال اخويا هذاك المبروك؟ تنقولوا فيه تنشوفوا قالنا 38. بغيتي نشوف هذا المبروك؟ شحال 38 هذا شوف كي داير تبارك الله. تبارك الله تبارك الله. 38 نوض يا. انا لقيت خويا هنا في السوق سوا وليداتو. تيشوف الحولي. يقول 38 بسم الله. هذا اللي عنده هو اللي قال كذا 40. قال لي شفنا الاولين 47 اللي تبعوا 47 زوينين، هذا 46. السوق غالي. لا لا بدا واش. هذا شحال الرياض؟ هذا شوف هذا شوف. ها انت يا ها انت الرياض تا هو تيعزل هو وياسر. ها ندمتونا. نعم اخويا هذا 130 130. واش عندك بحال علاش؟ بزاف اللي قالنا نفس الثمن 38. والله كاين 44 كاين 43 كاين 40 لا، كاين هادو. 38. ها 38 كاين خوتو. لا هذا من هذا ماشي ازيلات. قريبا قريبا. لكن اللي ما متزوز 38. اذا بحال اللي ما مكزوزينش. هادو كاع اللي ما مكزوزينش 130، كاين 46 وين صغار. لا حنا خاويكم هو السوق خاوي صافي، ضربنا فيه دويره صافي، حنا خارجين خاوي ما كاين والو. كاين هذيك شويه اللي وريتكم ليها صافي، احنا خارجين. الناس هنا نختم معكم فيديو سوق خاوي مغلق غالي. لا عجبكم فيديو ديال اليوم، خدينا فكرة على الاثمنه، ما تنسونيش بال like وتبارطاجيو لي القناة ما بين الاهل والحباب والصحاب، واللي باقي ما شاركش في القناة ديالي اشترك وفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.